كاينه هاد la gourmette هادي الهرمس البلديه، ما شاء الله، شي حاجة top البنات في الهميزه، غير 520 درهم الغرام. هادي الغرامات ديالها 9 الغرام و80. بالنسبة للثمن ديالها كدير 5100 درهم، اللي هي 510 الاورو تقريبا. 5100 درهم، 510 الاورو تقريبا. هذه في الهميزه البنات، ها هي فيها 9 الغرام و80، gourmette ديال الهرميس البنات، ما شاء الله، زويونه صحيحه. هي اللي عجبتها تواصل معنا على الواتساب. هي هاد الشريطله هادي اللي فيها خمسة، ما شاء الله، راه فيها 139.1 غرام اللي فيها. شوفوا البنات كي دايره، شحال عريضه، ما شاء الله، شي حاجة تضخيم الاعلى. اللي كتبغي شي حاجة ثقيلة البنات، مبروم وداخل فيها ال simple خمسة. هانتوما، اللي بغات سبعة نكملوا لها جوج، اللي بغات واحد، اللي بغات جوج، اللي بغات ثلاثة، شحال ما قديتي عليه، مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لهذه القياس ديالها 6.7، اللي الثمن ديالهم البنات بخمسة بهم 8 المليون و70 ألف ريال، اللي هي 83,500 درهم. 83,500 درهم البنات، اللي هي 8350 اورو تقريبا. ما شاء الله، شوفوا كي دايرة الخديمه، شوفوا المنقوش كي دايرة البنات، والشانيل simple كتمشي معها، ما شاء الله، شي حاجة top top البنات، شي حاجة رائعة بزاف. donc القياس ديالها 6.7، 83,500 درهم، اللي هي 8 المليون و70 الف ريال. donc اللي بغاتها تسكرينيها وتدوز لعندي الواتساب. البنات هاد الشريطله هادي مفتوله، شوفوا ما شاء الله، أربعة مفتولين وثلاثة simples ديال شانيل، 7 سنتيم القياس ديالها، 7 سنتيم، اللي الثمن ديالها كدير ب49,700 درهم، 4,194,000 ريال، 4970 اورو تقريبا، 4,009,700 درهم البنات. ما شاء الله، القياس ديالها قياس كبير، 7 سنتيم، 7 سنتيم. اللي عجباتها تسكرينيها ومرحبا بها. mais شوفوا الخدمة ديالها البنات، ما شاء الله، شي حاجة زوينة بزاف، ما شاء الله. راه فيها البنات 83 غرام، 4 المليون و970 اورو تقريبا، 4 المليون و9700 درهم، 4970 اورو تقريبا. mais شي حاجة زوينه، الخدمة ما شاء الله، شي حاجة تضخيم، 18 carats، top البنات. donc الوريقات بلديا على هذا الشكل بحال هكا، ما شاء الله، زوينين. عندي هاد الحويلقات على هذا الشكل بحال هكا بلديا، كيجيو رائعين بزاف، شي حاجة top البنات. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم كيديروا ب 12500 درهم، اللي هي 1250 اورو تقريبا، مليون و50 الف ريال. 12500 درهم، 1250 اورو تقريبا، مليون و50 الف ريال. هانتوما 12500 درهم، 1250 اورو تقريبا، مليون و50 الف ريال. اللوراني ها المشد ديالهم هما. اللي بغاتهم دير لهم screen ولا capture l'écran ودوز لعندي الواتساب ومرحبا بها. عندي البنات هاد السنيسله هادي بحال هكا، كاينه هاد السنيسله هادي ب2000 درهم، 200 اورو تقريبا، 40,000 ريال. raffinité البنات، 2000 درهم، 200 اورو تقريبا، 40,000 ريال. كاين كذلك هاد le bracelet هذا، ما شاء الله، raffinité البنات، القياس ديالو 5.6، فيه حجرة خضراء وحجرة حمراء. هانتوما شوفوا كي داير، 5.6. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب6000 درهم، اللي هي 600 اورو تقريبا، 120,000 ريال. 6000 درهم، 600 اورو تقريبا، 120,000 ريال. 6000 درهم، 600 اورو تقريبا، 120,000 ريال. القياس ديالو 5.6، 5.6. عندي البنات هاد السنيسله هادي ديال الهلال. ديال raffinité البنات، زويونه ديال الهلال فيها. بالنسبة لهذه الثمن ديالها كدير ب 2100 درهم اللي هي 210 الاورو تقريبا، 42,000 ريال. 2100 درهم، 210 الاورو تقريبا، 42,000 ريال. 210 الاورو تقريبا ديال raffinité. شوفوا les motifs البنات، هادو راه فيهم صحيحين، السلسلة صحيحه ما شاء الله. 2100 درهم، 210 الاورو تقريبا، 42,000 ريال. كاينه البنات هاد السنيسله هادي mini sautoir ديال raffinité البنات، mini sautoir ديال raffinité ها هي ما شاء الله، ديال الحصيرة كتجي غزاله بزاف حصيره. بالنسبة لهادي الثمن ديالها كدير ب 11,000 درهم اللي هي 1100 اورو تقريبا، 1,020,000 ريال. 11,000 درهم، 1100 اورو تقريبا، 1,020,000 ريال. 1,020,000 ريال ديال raffinité. هي اللي عجبتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معنا ومرحبا بها. عندي البنات هذه كذلك هاد السنيسله هذه زويونه، فيها ديال الوريقات بحال الشكل ديال الوريقات ديال الشجر، ها نتوما وريقات ديال الشجرة تتجي زويونه بزاف. هذه الثمن ديالها البنات 2150 درهم، 2150 درهم. les motifs فيها صحيحين، 215 الاورو تقريبا، 43,000 ريال. هذه ب 43,000 ريال، 43,000 ريال سنيسله ديال raffinité، 215 الاورو تقريبا. كاينه البنات هاد السنيسله هادي ب le pendentif، بحال اللي بغات pendentif بوحديتو اللي بغات السنيسله بوحديتو مرحبا، دوز لعندي الواتساب نقولوا لها كل حاجة بثمنها. درت لكم مع هاد السنيسله هادي ديال ال Chopard خلاص، le pendentif raffinité. بالنسبة la chaîne plus pendentif البنات 5000 درهم اللي هي 500 اورو تقريبا، 100,000 ريال. 5000 درهم، 500 اورو تقريبا، 100,000 ريال. هي زويونه وصحيحه، donc اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. 5000 درهم، 500 اورو تقريبا، 100,000 ريال. هيا نخليها لكم هنايا، اللي عجبتها شي حاجة مرحبا والف مرحبا. عندي كذلك هاد السنيسله هادي ديال الخميسه، كاينه هاد السنيسله هادي زوينة ديال الخميسات، فيها 2 4 5 ديال les motifs ديال الخميسات وصحيحين، raffinité كذلك. بالنسبة لهادي الثمن ديالها كدير ب 2900 درهم اللي هي 290 اورو تقريبا، 58,000 ريال. 2900 درهم، 290 اورو تقريبا، 58,000 ريال. 2900 درهم، 290 اورو تقريبا، 58,000 ريال ديال raffinité. عندي هاد السنيسله هادي raffinité حتى هي فيها اللويزه حره البنات ديال raffinité، زويونين هما disponibles. بالنسبة لهادي الثمن ديالها كدير 9800 درهم اللي هي 980 اورو تقريبا، 9800 درهم، 980 اورو تقريبا اللي هي 196,000 ريال. 196,000 ريال. كتحل على هاد الشكل بحال هكا في الوسط، كتحل كتجي زويونه بزاف هانتوما، وكتشدوها فين ما بغيت، كتعاوتاني تشدوها كيجي واحد المنيضر ما شاء الله. donc 9800 درهم، 980 اورو تقريبا، 196,000 ريال. هي اللي عجبتها مرحبا بها والف مرحبا ديال raffinité هذه. كاينه هذه كذلك ديال raffinité، هذه فيها خدمة ديال ال diamant ما شاء الله، غزاله بزاف هاد le modèle، فيها خدمة ديال ال diamant raffinité. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 2400 درهم اللي هي 240 اورو تقريبا، 49,000 ريال. 2450 درهم، 245 اورو تقريبا، 49,000 ريال. هانتوما raffinité سنيسلات ديال tous les jours كيجيو زوينين. البنات اللي وصلت حتى لهنايا ديرنا واحد j'aime، واحد ال commentaire، واحد ال partage، وحاولوا تابوناو. الا كتفرجي في la chaîne YouTube ديالنا البنات حاولي تابونا، كي قلت لكم البنات في la chaîne YouTube اكثر من 40% كيتفرجوا فينا ما مابونيينش. الله يجازيكم بخير. اللي ما مابونياش طلع تشوف شوية. طلع دير الفوق هذيك s'abonner، تابونا باش une fois كنحط شي فيديو، شي هميزه، كيطلع عندك انت الاولى. Donc حاولوا تابوناو كذلك في la page ديالنا ديال الفيسبوك وكذلك انستغرام البنات. Donc مرحبا بكم كاملين وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على les commentaires، وشكرا الناس اللي كيتابوناو ومرحبا بهم. Donc هذه 49,000 ريال، 245 اورو تقريبا. هي اللي عجبتها سكرينيها ودوز لعندي كذلك الواتساب، numéro الواتساب اللي هو 07 67 16 83 95. كاين البنات هذا الخاتم هذا ما شاء الله ديال ال clou وفيه 3D. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 4300 درهم اللي هي 430 اورو تقريبا، 86 الف ريال. 4300 درهم، 430 اورو تقريبا، 86 الف ريال ديال ال clou. عندي هاد السنيسله هادي ب le pendentif، فيها السلسلة د ال royal العريضة البنات ب le pendentif على هاد الشكل بحال هكا البلدي، ما شاء الله شي حاجة top top البنات. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 21000 درهم اللي هي 2,020,000 ريال ديال الحضور، 2,020,000 ريال، 2100 اورو تقريبا، 2100 اورو تقريبا، 2,020,000 ريال، 2,020,000 ريال. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، 2,020,000 ريال. عندي كذلك هاد السنيسله هادي ديال raffinité ديال الخميسه على هاد الشكل بحال هكا، كتجي حتى هادي زوينة بزاف. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 2450 درهم اللي هي 245 اورو تقريبا، 49000 ريال، 49000 ريال، 49000 ريال، 2450 درهم. ما شاء الله خميسه ديال raffinité. Alors فين بقينا؟ Alors هنايا عاوتاني كذلك البنات كاين هاد le bracelet هذا raffinité على هاد الشكل بحال هكا. شوفوا على bracelet غزال شكيل ما شاء الله. القياس ديالو 5.5 سنتيم، القياس ديالو 5.5 سنتيم. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 7700 درهم اللي هي 770 اورو تقريبا، 154,000 ريال. 7700 درهم، 770 اورو تقريبا، 154,000 ريال. Bracelet raffinité 5.5 سنتيم، 5.5 سنتيم. كاين هاد la gourmette هادي ديال الفان كليف اللي فيها 3، هادي ديال الفان كليف اللي فيها 3 كدير ب 2200 اللي هي 220 اورو تقريبا، 44000 ريال. 2200، 220 اورو تقريبا، 44000 ريال ديال الفان كليف. 2200، 220 اورو تقريبا، 44000 ريال. كاين هاد le bracelet هذا ديال لويزا اللي فيه لويزا حره البنات ديال 21 carats. بالنسبة للقياس ديال هاد le bracelet 5.8. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 7000 درهم اللي هي 700 اورو تقريبا، 140000 ريال. 7000 درهم، 700 اورو تقريبا، 140000 ريال. 7000 درهم، 700 اورو تقريبا، 140000 ريال. ها هو اللي بغاتو تسكرينيه ودوز لعندي الواتساب. 7000 درهم، 700 اورو تقريبا، 140000 ريال. قياس ديالو كي قلت لكم 5.8. كاين هاد السنيسله هادي ديال la goutte، كاين هاد الموديل هذا ديال raffinité ديال la goutte على هاد الشكل بحال هكا. بالنسبة لهادي الثمن ديالها كدير ب 1800 درهم اللي هي 180 اورو تقريبا، 36000 ريال. 1800 درهم، 180 اورو تقريبا، 36000 ريال. Raffinité 180 اورو تقريبا. كاين هاد le bracelet هذا القياس ديالو 5.7 ديال القلوي. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 6700 درهم اللي هي 670 اورو تقريبا، 134000 ريال. 6700 درهم، 670 اورو تقريبا، 134 الف ريال. 6700 درهم، 670 اورو تقريبا، 134 الف ريال. هو اللي بغاتو دير له screen ولا capture d'écran وتواصل معنا على الواتساب. عندي هاد la chaîne هادي زوينة ديال الشلوح، كيعيطوا لها la chaîne ديال الشلوح، تجي زوينة raffinité. بالنسبة لهادي الثمن ديالها كدير ب 2050 درهم اللي هي 41 الف ريال، 205 الاورو تقريبا، 205 الاورو تقريبا la chaîne، 205 الاورو تقريبا. وعندي la gourmette ديالها، ها هي la gourmette ديالها كدير ب 1600 درهم اللي هي 160 اورو تقريبا، 32 الف ريال. La gourmette ب 1600 درهم و la chaîne ب 2050 درهم اللي هي 41 الف ريال، 41 الف ريال، 205 الاورو تقريبا la chaîne، و la gourmette 160 اورو تقريبا. عندي هاد le bracelet هذا بحال هكا 5.6، بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 6000 درهم اللي هي 600 اورو تقريبا، 120 الف ريال. 6000 درهم، 600 اورو تقريبا، 120 الف ريال. 6000 درهم، 600 اورو تقريبا، 120 الف ريال. البنات اللي وصلت لهنا واحد j'aime، دير pause الفيديو، واحد j'aime، واحد ال partage وت abonner، لا في la chaîne يوتيوب، لا في انستغرام، لا في الفيسبوك. Donc حاولوا البنات ت abonner او، خليو لنا واحد ال commentaire زويون وكملوا ديك الساعات الفيديو. Donc مرحبا بكم كاملين. البنات عندي كذلك هذا الخاتم ما شاء الله ديال raffinité ديال لويزا، فيه لويزا حره، موديل ما شاء الله عريض وصحيح وتقيقل. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 9000 درهم اللي هي 900 اورو تقريبا، 190 الف ريال. شوفوا كي داير، 9000 درهم، 900 اورو تقريبا، 120 الف ريال. خاتم raffinité لويزا فيه حره، 9000 درهم، 900 اورو تقريبا، 180 الف ريال. 9000 درهم، 900 اورو تقريبا، 180 الف ريال. هو اللي بغاتو screen. كاين هذا الخاتم هذا raffinité كذلك كيدير ب 4000 درهم، 400 اورو تقريبا، 80 الف ريال. 4000 درهم، 400 اورو تقريبا، 80 الف ريال. 4000 درهم، 400 اورو تقريبا، 80 الف ريال، 1000 ريال. وعندي كذلك هذا الخاتم ما شاء الله تا هو raffinité لويزا 21 حره، حجيره vert royal. البنات الثمن ديالو 9000 درهم اللي هي 900 اورو تقريبا، 180 الف ريال. 9000 درهم، 900 اورو تقريبا، 180 الف ريال. ها هو اللي بغاتو مرحبا بها. 9000 درهم، 900 اورو تقريبا، 180 الف ريال. كاينين هاد الحلقات على هاد الشكل بحال هكا جايين كاريين. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم كيديروا ب 2450 درهم اللي هي 245 اورو تقريبا، 49 الف ريال. 245 اورو تقريبا، 49 الف ريال، 2450 درهم. عندي هاد la gourmette في الهميزه، عندي هاد la gourmette هادي في الهميزه الثمن ديالها غير 3600 درهم اللي هي 360 اورو تقريبا، 72 الف ريال. ديال البنانه سلسلة Chopard، 3600 درهم، 360 اورو تقريبا، 72 الف ريال، 72 الف ريال. هذه زويونه ديال raffinité 110000 ريال، فيها السلسلة ديال الغادكو، 110000 ريال، 550 اورو تقريبا، 5500 درهم، 5500 درهم، 550 اورو تقريبا، 5500 درهم، 500. هذه على هذا الشكل بحال هكا زويونه حتى هي raffinité، هذه تدير الثمن ديالها 1900 درهم اللي هي 190 اورو تقريبا، 38000 ريال. 1900 درهم، 190 اورو تقريبا، 38000 ريال. 1900 درهم، 190 اورو تقريبا، 38000 ريال. وكاين كذلك نوريكم واحد deux gourmettes البنات ما شاء الله شوية تقالين، تقالين بزاف ديال الفان كليف، شي حاجة top top. بقاو هاد جوج البنات ما شاء الله شي حاجة. Extrême الاله اللي كتبغي تقوليا. ها هما ديال Van Cleef. شوفوا شوفوا على gourmette، جوج، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، كل وحدة فيها خمسة ديال les Van Cleef. رائعة بزاف بزاف بزاف، راه تقالين ومن العامرين. هانتوما شوفوا ال Van Cleef ومضوبلين. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم 7800 درهم، 780 اورو تقريبا، 156 الف ريال، 156 الف ريال، 7800 درهم، 780 اورو تقريبا الوحده. هي اللي بغات شي وحده تسكرينيها ودوز لعندي الواتساب. 7800 درهم، 780 اورو تقريبا. كاين هاد الحواليقات هادو raffinité، كاين هاد الشكل هكا ديال الحواليقات ديال raffinité، هادو راه فيهم l'ensemble ديالهم كامل. هادو الثمن ديالهم 3500 درهم، اللي هي 350 اورو تقريبا، 70000 ريال. 3500 درهم، 350 اورو تقريبا، 70000 ريال. هما حواليقات 3500 درهم ديال raffinité، 3500، 350 اورو تقريبا، 70000 ريال. كاينه هاد la gourmette هادي ديال الحصيرة raffinité 3100 درهم، اللي هي 310 الاورو تقريبا، 62000 ريال، 62000 ريال، 3100 درهم، 310 الاورو تقريبا. هي اللي بغاتها دير لها screen ولا capture d'écran، تواصل معايا الواتساب. عندي هذه في الهميزه البنات ديال الغيفيغ البنات في 5500 درهم، 550 اورو تقريبا، 110000 ريال. هذه 110000 ريال وهذه 3100 درهم. كاين هاد الحواليقات هادو على هاد الشكل بحال هكا، هادو كيديروا الثمن ديالهم 2000 درهم، اللي هي 200 اورو تقريبا، 40000 ريال. 2000 درهم، 200 اورو تقريبا، 40000 ريال. 2000 درهم، 200 اورو تقريبا، 40000 ريال. حواليقات زوينين. كاين هاد le bracelet هذا الشكل ديال ال vis، قياس ديالو standard البنات. بالنسبة للثمن ديالو 4600 درهم، اللي هي 460 اورو تقريبا، 92000 ريال. 4600 درهم، 460 اورو تقريبا، 92000 ريال. كاينه هذه د la goutte البنات اللي فيها حجيره، شوفوا الحجيره ديال la goutte هذه الثمن ديالها 1800 درهم، 180 اورو تقريبا، 36000 ريال. 1800 درهم، 180 اورو تقريبا، 36000 ريال. كاين هذا le bracelet هذا في الهميزه، هذا الثمن ديالو 4400 درهم، 440 اورو تقريبا، 88000 ريال. تيتحل على هذا الشكل بحال هكا، قياس ديالو standard، زوين ما شاء الله. 750، 4400 درهم، 440 اورو تقريبا، 88000 ريال. فيه ال Van Cleef والمشاركة. 4400 درهم، 88000 ريال. عندي واحد le bracelet ديال raffinité ما شاء الله، فيه لويزا حره البنات، شي حاجة top وتقيقل. بالنسبة للثمن ديالو كيدير ب 11000 درهم، اللي هي 1100 اورو تقريبا، 1,020,000 ريال. 11000 درهم، 1100 اورو تقريبا، 1,020,000 ريال. bracelet غزال وصحيح، شي حاجة ما شاء الله. 11000 درهم، 1100 اورو تقريبا، 1,020,000 ريال. بالنسبة للقياس ديالو، نشوف لكم القياس ديالو، فيه 5.6، 5.6، 5.6. هذا 11000 درهم. وكاين هذا، شوفوا القياس هو بحالو، اللي ما كتبغيش فيه الحجر، هذا فيه هذا فيه 5.9، هذا القياس ديالو 5.9. هذا الثمن ديالو 11500 درهم، اللي هي 1150 اورو تقريبا، 1,030,000 ريال. هو فيه اللويزه حره، 1,030,000 ريال. غزال بزاف بزاف بزاف. شوف هانتوما جوج شكيلات ديال البراسليات ديال اللويزه ما شاء الله، كيجيو رائعين بزاف وصحيحين. donc اللي بغات شي واحد سكريني. في الهميزه كذلك 6 سنتيم ديال القلوي، 6 سنتيم ب 4100 درهم، اللي هي 410 الاورو تقريبا، 82000 ريال. 4100 درهم، 410 الاورو تقريبا، 82000 ريال. البنات اللي وصلت لنا، واحد j'aime، واحد ال commentaire، واحد ال partage وتابوني. كي قلت لكم البنات، اكثر من 40% اللي كيتفرج فينا في اليوتيوب البنات ما مابونيش، donc ما تخسري حتى شي حاجه، تابوناي وخلي لنا شي commentaire. donc مرحبا والف مرحبا. donc هذا البنات. 4100 درهم، 410 الاورو تقريبا، 6 سنتيم، 82 الف ريال، غير 82 الف ريال. واحد السلسلة اللويزه raffinité، ما شاء الله. اللي كتبغي شي حاجة تضخيم، لويزه حره، كيتحل على هذا الشكل بحال هكا، الفصله معروفه، وكتحل وكتشد. نخليها لكم بحال هكا باش تبان لكم مزيانه. شوفوا السلسلة ديال ال gourmette كي دايره، عريضة بزاف وتقيقله، شي حاجة top top البنات. هذه الثمن ديالها ب 14000 درهم، اللي هي 1400 اورو تقريبا، 1,080,000 ريال. 14000 درهم، 1400 اورو تقريبا، 1,080,000 ريال. ما شاء الله، زوينه، تقيقله وصحيحه، شي حاجة تدخين الاهل. اللي بغاتها تسكرينيها ودوز عندي الواتساب. البنات، واحد الهميزه السيدة كريستيان ديور، 5.5 سنتيم، 3800 درهم، 380 اورو تقريبا، 76,000 ريال. 3800 درهم، 380 اورو تقريبا، 76,000 ريال. ما شاء الله، bracelet غزال وصحيح وتقيقل. ها هو، اللي بغاتو مرحبا. قياس صغير، 5.5 سنتيم، 3800 درهم، 380 اورو تقريبا، 76. وكاين هاد le bracelet البنات، من القياس الكبير بزاف حتى القياس الصغير. القياس ديالو 5.2 البنات، غير 5.2. حتى البنات اللي عندهم يديهم صغارين حتى هما يلبسوا الهميزه. يعني 5.2 القياس ديالو، bracelet ديال شانيل، غير ب 3000 درهم، اللي هي 300 اورو تقريبا، 60,000 ريال. 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60,000 ريال. bracelet شانيل، ما شاء الله. هو اللي بغاتو مرحبا والف مرحبا. وندوزو للقياس الكبير، 6.7 القياس، اللي كتبغي داكشي ديال التخرار، ب 7800 درهم، اللي هي 780 اورو تقريبا، 156,000 ريال. 7800 درهم، 780 اورو تقريبا، 156,000 ريال. ها هو bracelet ديال التخرار. البنات، نعاود نذكركم، واحد j'aime وال partage وتابوني. حاولي تابوني يا البنات اللي كتفرج فينا في اليوتيوب، تابونا، ما تخسر حتى شي حاجه. كيقول لكم اكثر من 40% اللي كتفرج فينا ما مابونياش، donc تابوناي، شي commentaire زويون وشي partage الفيديو باش يطلع لنا اكثر مشاهده، باش اللي بغات الهميزات تفرج عند مجوهرات فضل القهار. كنديروا la livraison في المغرب كامل ومرحبا بالجميع. donc هذا البنات 6.7، 7800 درهم، اللي هي 780 اورو تقريبا، 156 الف ريال. نهبطوا القياس الصغير عاوتاني، الكلاش البنات، القياس ديالو 5.1 في الصفر، الثمن ديالو 6000 درهم، اللي هي 600 اورو تقريبا، 120 الف ريال في الهميزه، غير اللي ما بغاتش. donc مرحبا بكم كاملين. ها انتم، 5.1 غير 6000 درهم، 600 اورو تقريبا، 120 الف ريال، ومغلف وصحيح. هو اللي بغاتو تسكرينيه ودوز لعندي الواتساب. ها انتم سكرينيو هذه البنات، ها ال numéro ديال الواتساب، تلقاو كلشي ما عندكم enregistré. كتكليكيو على الواتساب. اللي كيتفرجوا في الفيسبوك غتلقاو كلشي عندكم الفوق. كتكليكيو على الواتساب، تدخلوا directement عندي. واللي بغات تدخل عندي la chaîne يوتيوب، غتكليكي على هذيك اليوتيوب وراه تدخلها direct لليوتيوب، تدخلوا تابونا وتخلي لنا شي commentaire. وكذلك اللي كيتفرج في اليوتيوب، راه كاين في التحت، في صندوق الوصف لتحت، غتلقاو les informations كاملين. غتلقاو numéro د واتساب، كتكليكيو عليه كيدخلكم directement عندي الواتساب. اللي بغات تمشي للفيسبوك، كتكليكي على تماك مكتوبة فيسبوك ولا lien ويدخلها direct للفيسبوك ولا الانستغرام، دخلوا تابوناو. donc هذا البنات 5.1، 6000 درهم، 120 الف ريال. وعندي كذلك هادو الحلقة ديال لويزا، ما شاء الله، شي حاجة top. لويزا حرة raffinité، هانتوما شوفوا شوفوا على خديمة، شي حاجة ما شاء الله raffinité. حلقات بالنسبة للثمن ديالهم كيديروا ب 14000 درهم، اللي هي 1400 اورو تقريبا، 1,080,000 ريال، 1,080,000 ريال. ما شاء الله. البنات اللي وصلت لنا، واحد j'aime، واحد commentaire. ذلك واحد trois bracelets تصويري البنات، وفيهم داخل ال simple. ما شاء الله، شوفوا كي داير، شوفوا الخدمه، ما شاء الله. حتى هما في الهميزه البنات، راهم جدادين. شي حاجة top البنات. بالنسبة للقياس ديالهم 5.7. بالنسبة للثمن ديالهم كيديروا ب 13700 درهم اللي هي 1370 اورو تقريبا، 1,068,000 ريال. شوفوا شوفوا البنات كي دايرين ما شاء الله. 13700 درهم، 1340 اورو تقريبا، 1,068,000 ريال. ما شاء الله. شوفوا الخدمة التصوير كي داير، شوفوا النقيشات براسليات كيتحلوا يتشدوا. 5.7، 13400 درهم، 1340 اورو تقريبا، 1,068,000 ريال. عندي واحد الكرافاجه البنات ما شاء الله، حتى هي في الهميزه فيها 50 سنتيم. شوفوا كي غادا البنات، عريضة كرافاجه ما شاء الله، تتجي بحال الشكل ديال الغاطكو البنات، زوينة بزاف. شوفوا من اللور غدا وكتعراض البنات. شوفوا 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 كي داير ما شاء الله، غزاله غزاله بزاف، حتى هي في الهميزه. هذه كي قلت لكم البنات 50 سنتيم، اللي فيها 50 سنتيم، نتوما شي بان لكم مزيان 50 سنتيم. بالنسبة للثمن ديالها 11700 درهم اللي هي 1170 اورو تقريبا، 1,034,000 ريال. ما شاء الله، غزاله الصح والمتانه. 11700 درهم، 1170 اورو تقريبا، 1,034,000 ريال. هي اللي عجبتها دير لها screen ولا capture d'écran، تواصل معنا على الواتساب. 11700 درهم، 1170 اورو تقريبا. شوفوا كيفاش كتجي هانتوما من البعيد، كتجي باينة بزاف البنات ما شاء الله، رائعة رائعه. هادي 11700 درهم، 1170 اورو تقريبا، 1,034,000 ريال. اللي بغاتها مرحبا بها. عندي هاد الغاتكو هادي ديال ال S في الهميزه كذلك. هاد الغاتكو هادي ديال ال S راه مازال جديده، كاينه هادي ديال ال S ما شاء الله. الثمن ديالها 6150 درهم اللي هي 615 اورو تقريبا، 123 الف ريال، 123 الف ريال البنات. راه فيها 11 غرام فاصلة 22، 11 غرام فاصلة 22، 6150 درهم، 615 اورو تقريبا، 123 الف ريال. هي اللي عجبتها مرحبا بها والف مرحبا. كاينه السنسله هذه ديال فان كليف فراشه، سلسلة شوبار ما شاء الله. شوفوا السلسلة شوبار صحيحه، هانتوما السلسلة فيها الزيادة ديالها والنقصان. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 3150 درهم اللي هي 315 اورو تقريبا، 63 الف ريال. راه مدوبله، 63 الف ريال، 315 اورو تقريبا. البنات اللي وصلت حتى لهنايا، واحد j'aime، دير pause، واحد j'aime، واحد ال commentaire، وحاولي تابوناي عندي فين كتفرجي. الا كتفرجي في الفيسبوك تابوناي، الا كتفرجي في la chaîne يوتيوب ديالنا تابوناي، في انستغرام كذلك تابوناي، وخلينا شي commentaire و j'aime باش تشجعونا. شكرا لكم. donc هذه 315 اورو تقريبا، 63 الف ريال، 63 الف ريال. اللي بغاتها مرحبا. عندي هذه كذلك، شوفوا تبارك الله شحال فيها ديال les فان كليف، جوج، أربعة، خمسة ديال les فان كليف ما شاء الله. فيها الزيادة ديالها والنقصان. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 6450 درهم اللي هي 645 اورو تقريبا، 929 الف ريال، 129 الف ريال. شوفوا على لوين tendance البنات ديال هاد الصيف ما شاء الله. طبعا مازال نوريكم شكيلات زوينين فيهم، خليكم معنا حتى الاخر، كاينين شكيلات رائعين بزاف بزاف بزاف. donc 6450 درهم، 645 اورو تقريبا، 129 الف ريال. اللي بغاتها مرحبا بها والف مرحبا. عندي البنات هاد la gourmette هادي ما شاء الله، شوفوا شوفوا كي داير، رائعة بزاف بزاف، شي حاجة top. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 7000 درهم اللي هي 700 اورو تقريبا، 140 الف ريال. 7000 درهم، 700 اورو تقريبا، 140 الف ريال. 7000 درهم، 700 اورو تقريبا، 140 الف ريال. هي اللي بغاتها مرحبا بها والف مرحبا. 700 اورو تقريبا، gourmette صحيحه ما شاء الله. هذا في الهميزه د l'importation البنات 750 ما شاء الله. شوفوا شوفوا كي داير كيتحل، هذا قياس ديالو standard، رائع بزاف. هذا الثمن ديالها البنات غير 4550 درهم اللي هي 455 اورو تقريبا، 91 الف ريال ما شاء الله، غير 91 الف ريال البنات. ها هو في الهميزه، اللي بغاتو مرحبا والف مرحبا. هذا راه كيتلبس من 5.5 سنتيم حتى 6.5 سنتيم حتى 7 سنتيم حيت كيتحل ما شاء الله. هانتوما ما شاء الله زويون وصحيح. donc 4550 درهم، 455 اورو تقريبا، 91 الف ريال، 91 الف ريال. عندي البنات واحد ثلاثة د les bracelets مخرمين البنات، شي حاجة top ما شاء الله. القياس ديالهم 6.5 سنتيم، القياس ديالهم 6.5 سنتيم البنات. شوفوا هذا، اللي بغات واحد، اللي بغات جوج، اللي بغات ثلاثه. بالنسبة لثلاثة بهم كيطيحوا ب 15000 درهم، يعني اللي بغات واحد ب 5000 درهم، هي 500 اورو تقريبا، 100000 ريال. ماشي حاجة ما شاء الله، جداد البنات. ها هما درنا لكم في الهميزه، donc غير 15000 درهم، 1500 اورو تقريبا، مليون ونص. القياس ديالهم 6.5 سنتيم، صحيحين، الصح والمتانه. 1500 اورو تقريبا اللي خداتهم ثلاثة بهم. اللي بغات واحد ب 5000 درهم، اللي بغات جوج ب 10000 درهم، واللي بغات ثلاثة ب 15000 درهم. donc 6.5 سنتيم هما، اللي بغاتهم مرحبا والف مرحبا، القياس الكبير. وكاينه البنات كذلك قياس ديال 6 سنتيم، ها هما هادو قياس ديال 6 سنتيم. شوف شوف على خديمه كي دايرين، شوف على النقيشات كي دايرين ما شاء الله. هادو قياس 6 سنتيم. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم 14200، اللي هي 1420 اورو تقريبا، مليون و84 الف ريال. 14200، 1400 اورو تقريبا، مليون و84 الف ريال. واللي بغات واحد غادي يطيح عليها ب 4750 درهم، 4750 درهم البنات هذا الواحد، يعني 95 الف ريال الواحد. اللي بغات واحد، اللي بغات جوج، اللي بغات ثلاثه. donc ثلاثة بهم 14200، 6 سنتيم، راه عراضين ما شاء الله. شوفوا العرض ديالهم، هذا غير في الواحد تبارك الله فيه 0.08 في الواحد البنات. عراضين عراضين وصحيحين. راه حتى الاخرين تا هما راه عراضين، هادو اللي ديال 15000 درهم تا هما راه عراضين، هادو فيهم 0.8 تا هما البنات ما شاء الله. donc اللي بغات شي وحدين مرحبا بها والف مرحبا. donc هادو ب 14200 وديال 6 سنتيم ب 15000 درهم. عندي كذلك هاد le bracelet هذا ديال 5.5 سنتيم 7650 درهم، اللي هي 765 اورو تقريبا، 153 الف ريال. ما شاء الله، bracelet غزال، شي حاجة ملكي. ها هو غير 7650 درهم، 765 اورو تقريبا، 155 الف ريال، 5.5 سنتيم ما شاء الله. خاتم غزال البنات، هذا القياس ديالو 1.9. هذا اللي تيعيطوا له anti-stress البنات، اللي تستريسا كتبقى تدور هذا، تبقى تدور هادي. ما شاء الله، خاتم غزال، 1.9 القياس ديالو. بالنسبة للثمن ديالو كيدير لا سمحوا لي، هذا هو هذا القياس ديالو البنات 1.7، هذا 1.7، هذا ب 3400 درهم. سمحوا لي، هذا 1.7 ب 3400 درهم، 340 اورو تقريبا، 68 الف ريال. هذا هو anti-stress. وهذا ديال البنات ديال الكلاش في الذهب الابيض، d'origine الذهب الابيض، هذا فيه القياس ديالو 1.9، هذا ب 1750 درهم، اللي هي 175 اورو تقريبا، 35 الف ريال. هذا ب 35 الف ريال وهذا ب 68 الف ريال. هانتوما اللي بغات شي واحد تسكريني ودوز لعندي الواتساب. البنات كاينه هاد la gourmette ديال Van Cleef ما شاء الله، شوفوا شحال فيها ديال les Van Cleef، gourmette شي حاجة رائعه، والسلسله ديالها عريضه. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا les Van Cleef، شوفوا كتلبس على هاد الجهه، ممكن لكم تلبسوا على هاد الجهة عاوتاني بحال هكا. ما شاء الله ما شاء الله، gourmette غزاله، شي حاجة التضخيم الاعلى. Van Cleef فيها في الخضر وفي الزرق والكحل، عاوتاني الزرق والكحل. شوفوا البنات فيها جوج، أربعة، خمسة ديال les Van Cleef. شوفوا la gourmette ديالها شحال عريضة، شوفوا ال fermoir ديالها عريض ما شاء الله، شي حاجة top ما شاء الله، والصحة والمتانة. شوفوا كي دايرة ما شاء الله، شوفوا كي مقبوطه، شو العوينة شحال كبيرة كي مقبوطه بها البنات ما شاء الله، شي حاجة رائعة بزاف. بالنسبة للثمن ديالها كدير ب 11650 درهم، اللي هي 1165 اورو تقريبا، مليون و33 الف ريال، 1165 اورو تقريبا. mais gourmette العامره هذه، في هذه العامره ما تخافوش نهائيا، 1165 اورو تقريبا، مليون و33 الف ريال ما شاء الله ديال ال Van Cleef. هي اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. وعندي هكا ديال ال Van Cleef حتى هاد le modèle هذا، كاين اللي فيها ثلاثة ديال les Van Cleef، حتى هي فيها السلسلة العريضه. هذه الثمن ديالها كدير غير 6500 درهم اللي هي 650 اورو، تقريبا 130 الف ريال. ها هي 6500 درهم، 650 اورو، تقريبا 130 الف ريال. ما شاء الله، ها هي اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. البنات، نوريكم شوية ديال الحويلقات كاينين هادو. البنات، هاد الحويلقات هادو زويونين ديال tous les jours، اللي بغات ديال tous les jours، ما فيهمش الحجر، ديال الشكل ديال 3D. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم البنات غير 700 درهم اللي هي 70 اورو، تقريبا 14000 ريال. كاين على هاد الشكل بحال هكا ب 700 درهم، 70 اورو تقريبا، وكاين على هاد الشكل بحال هكا، زويونين بزاف البنات، غير 70 اورو، تقريبا 14000 ريال. هادو 14000 ريال، اللي بغات شي وحدين ومرحبا. وكاينين هادو حتى هادو كذلك ديال ال vis البنات، هانتوما حويلقات حتى هادو ب 14000 ريال البنات، 70 اورو تقريبا ديال ال vis Cartier، 70 اورو تقريبا 14000 ريال، 14000 ريال البنات الوحده. اللي بغات شي وحدين دوز لعندي الواتساب ومرحبا بها. عندي كذلك هادو ديال العقيقة البنات، ديال les boules. شوفوا هادو ديال العقيق ديال les boules، هادو فيهم الجوهر الحر، هادو العقيق الحرين، هادو اللي تيقولوا لهم اللي كيولدوا، هادو شي حاجة original البنات. فيهم هادو ديال les boules، هادو ب 700 درهم، 70 اورو، تقريبا 14000 ريال. هادو البنات هادو ب 14000 ريال، هادي ديال 14000 ريال وهادي ب 400 درهم. هادو غير 8000 ريال وهادو ديال 14000 ريال. هادو فيهم هادو la goutte، فيهم ثلاثة ديال la goutte البنات ديال الذهب. هادي ب 14000 ريال وهادو البنات ب 40 اورو، تقريبا 8000 ريال. هادو ب 8000 ريال وهادو ب 70 اورو تقريبا. هما اللوينات اللي بغيتو كاينين، كاين في الكحل، كاين في الاحمر، كاين في الخضر، واللي بغيتو في اللوان البنات مرحبا بكم والف مرحبا. البنات، كاين هاد الحويلقات هادو ديال raffinité في الهميزه، 5.2 الغرام اللي فيهم البنات. هادو ب 3000 درهم، 300 اورو، تقريبا 60000 ريال. هما في الهميزه 3000 درهم، 300 اورو، تقريبا 60000 ريال. 3000 درهم، 300 اورو، تقريبا 60000 ريال. غادكو، شوفوا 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 كي دايرة البنات، ما شاء الله. اللي كتبغي شي حاجة تستخيم، اللي كتبغي تلبس بوحديتها، شوفوا ما شاء الله كي داير. شوفوا ال sertissage كي داير، ال sertissage كي داير البنات، ال gourmette sertie. شوفوا شوفوا كي داير، simple والحجيرات، ومن اللور كاملة ما فيهاش كاع الحجر البنات. ما شاء الله، شي حاجة رائعة بزاف بزاف بزاف، اخر ما كاين البنات. بالنسبة للثمن ديالها كدير غير 19700 درهم اللي هي 1970 اورو، تقريبا 1,094,000 ريال، 1,094,000 ريال، 1970 اورو تقريبا. ماشي حاجه، ما شاء الله، هاتكو شي حاجه. شوفوا الشداده ديالها، شي حاجة top البنات، هانتوما شي حاجة رائعة بزاف بزاف بزاف. نتوما تزير من لهنا، تزير من لهنايا، شي حاجة ما شاء الله. donc 19700 درهم، 1970 اورو، تقريبا 1,094,000 ريال. ما شاء الله، شي حاجة رائعة بزاف بزاف بزاف. هي اللي بغاتها دوز لعندي الواتساب ومرحبا والف مرحبا. وعندي كذلك هذه، ما شاء الله، خدمة ديال ال diamant البنات، شي حاجة top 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 top، ما شاء الله. شوفوا شوفوا السلسلة ديالها كي دايره. بالنسبة لهذه الثمن ديالها كدير ب 11300 درهم اللي هي 1130 اورو، تقريبا 1,026,000 ريال. دقيقه، ما شاء الله، 11600 درهم، 1160 اورو، تقريبا 1,026,000 ريال. السلسلة العامرين البنات، دقيق، شي حاجة ما شاء الله. 11300 درهم، 1130 اورو، تقريبا 1,026,000 ريال. وعندي كذلك هذه البنات، شوفوا ال rivière بهذه ديال الشكل، الخدمة ديال ال diamant البنات، ما شاء الله، هادو كاملين خدمة ديال ال diamant. هذه الثمن ديالها ب 15400 درهم اللي هي 1540 اورو، تقريبا 1,5 و8000 ريال، 1,5 و8000 ريال البنات. هذه 15400 درهم، 1540 اورو، تقريبا 1,5 و8000 ريال. هما ثلاثة شي حاجة ديال التضخيم الأعلى، الثلاثة هادو شي حاجة ما شاء الله. ها هما، سكرينيو شي وحدة، اللي عجبتها شي وحدة تسكرينيها ودوز لعندي الواتساب ومرحبا بها. عند مهدي مجوهرات واد القهر، كنتواجدو مدينة مكناس، كنليفريو في المغرب كامل. donc اللي بغات شي وحدة مرحبا والف مرحبا بها. ندوز لكم لهاد la gourmette هادي، ما شاء الله، هاد ال Van Cleef. شوفوا البنات ال sertissage كي داير في la gourmette. هانتوما في هاد ال Van Cleef في ال noir، عرفتي كيفاش كتجي في اللبسه، ما شاء الله. هذه الثمن ديالها 8400 درهم، اللي هي 840 اورو تقريبا، 168 الف ريال. 8400 درهم، 840 اورو تقريبا، 168 الف ريال. 840 اورو تقريبا. mais gourmette شي حاجة رائعة بزاف. 8400 درهم، 840 اورو تقريبا، 168 الف ريال. البنات، نوريكم واحد الخويتمات. شوفوا شوفوا على اللوينات، ما شاء الله. شوفوا على موف كي داير، شوفوا على vert البنات، شوفوا الكحل، ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا البنات الكحل، شي حاجة رائعين بزاف البنات. هادو كل حاجه، كل واحد وثمنهم، حيت ماشي كلهم نفس الميزان. بالنسبة لهذا، المهم تيبداو البنات ب 5000 درهم. هذا الخضر هذا ب 5000 درهم، 500 اورو تقريبا، 100000 ريال. وكاين التقالين ديالهم، هانتوما هادو ابتداء من 5000 درهم، 500 اورو تقريبا، 100000 ريال. شوفوا على اللوينات اللي فيهم كي دايرين، 500 اورو تقريبا، ما شاء الله. شوفوا الموف، شوف ال grenat، الخضر والكحل، هما ربعه اللوينات، شي حاجة ما شاء الله. donc 5000 درهم الواحد، ابتداء من 5000 درهم، 500 اورو تقريبا. هذا اللي وازن، donc 5000 درهم. donc اللي بغات شي لون يدخل عندي الواتساب. 1250 درهم، هذا 5250 درهم، 500 525 اورو تقريبا، 100000 ريال و 5000 ريال. وهذا ب 5000 درهم، اللي هي 500 اورو تقريبا، 100000 ريال. الخضر 100000 ريال، والكحل شوية تقيقل. بالنسبة للثمن ديال الكحل كيدير ب 6850. donc البنات، بالنسبة للكحل 6850 درهم، اللي هي 685 اورو تقريبا. 6850 درهم اللي هي 185 اورو تقريبا، 137 الف ريال، 137 الف ريال. وبالنسبة للموف 6800 درهم، هذا 6800 درهم ال mauve. donc ال mauve 6800 درهم، 6850، وهذا ب 5000 درهم، وهذا ب 5250 درهم. هانتوما، donc اللي بغات شي واحد مرحبا والف مرحبا بها، تسكرينيه ودوز لعندي الواتساب. وعندي هادو البنات تا هما ما شاء الله، كاينين هادو، كاينين البنات هادو ب 3000 درهم. شوفوا اللوينات، خويتمات شي حاجة رائعين. 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. هذا كحل، هذا ال vert royal، هذا ال bleu البنات، وهذا هذاك ال vert مفتوح، رائع بزاف. شوف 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 كي داير، شي حاجة top top البنات. donc 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. نشوفكم هذا واش نفس الميزان؟ لا، ها انتم هذا البنات 3000 درهم. هذا نقول لكم كل واحد ثمنه، حيت ما عنديش مقادين في الميزان. هذا البنات 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. هذا 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. وهذا البنات ب 3800 درهم، هذا ب 3800 درهم، 380 اورو تقريبا، اللي هي 76000 ريال. وهذا ب 4600، هذا ب 4600، قول 4600 درهم، 92000 ريال، الله يسامحك، 50 درهم. هذا 4600 درهم، 460 اورو تقريبا، 92000 ريال. وهذا ب 3000 درهم، هذا ب 3000 درهم، 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. هانتوما، donc اللي بغات شي واحد تسكرينيه ودوز لعندي الواتساب. هادو اربعة د اللوينات. نكمل لكم البنات بهاد le bracelet هذا ديال الجاكوار. هذا قياس ديالو standard، كيتحل على هذا الشكل بحال هكا. هذا الثمن ديالو 5050 درهم، 505 الاورو تقريبا. شوفوا كيعريض، ما شاء الله، 5050 درهم، ما شاء الله، غزال بزاف. هذا 5050 درهم هذا الموديل. وعندي هذه ديال Van Cleef، ما شاء الله. شوفوا شوفوا هذه ديال Van Cleef. كاينه هاد السنيسله هذه ديال Van Cleef، ما شاء الله، رائعة بزاف بزاف بزاف. هذه هانتوما هذه ديال Van Cleef، تقيقله، شي حاجة top. البنات، اللي وصلت حتى لهنا، واحد j'aime، واحد ال partage، وتابوناي لعندي، تابوني في la chaîne YouTube. البنات، كي تنقول لكم اكثر من 40% اللي كيتفرج فينا ما مابونيش. donc حاولي ديري pause، تطلعي للفوق. تلقاي هذيك s'abonner في الاحمر، cliquer عليها ترجع في ال gris، صافي راه كاين abonné. وبركي على الجرس باش une fois نحط شي فيديو ولا شي live ولا شي ميزة يطلع لعندك انت الاولى. وخلينا واحد ال commentaire، واحد j'aime الفيديو، كتشجعونا. Donc هذه البنات كلها عريضة ديال Van Cleef، فيها ثلاثة ديال les Van Cleef في الزرق. بالنسبة للثمن ديالها 12800 درهم اللي هي 1280 اورو تقريبا، 1,056,000 ريال، 1,056,000 ريال، 12800 درهم. مدوبله ما شاء الله. السلسلة صافينيتي على هذا الشكل بحال هكا، 8 الغرام و80 البنات، 4600 درهم اللي هي 460 اورو تقريبا، 92 الف ريال. 4600 درهم، 460 اورو تقريبا، 92 الف ريال. حلقات raffinité البنات، تيجيو طويولين ما شاء الله زويونين. هما اللي بغاتهم تسكرينيهم ودوز لعندي الواتساب. عندي كذلك البنات هاد السطوره هادي ما شاء الله، هذه البنات اللي درنا لها حتى هي 500 درهم الغرام، 10000 ريال، اللي فيها 25 غرام ونص. هي 25 غرام ونص اللي فيها. هادو البنات راه فيهم les boules ديال الذهب. هادي راه ذهب، هادي راه ذهب، هادو عقيق، فيها جوج العقيق كاين. هادي ذهب، هادي عقيقه، هادي ذهب، وهاد الجوج هادو العقيق حرين. هادو راه d'origine البنات، ما كيتقشروا من حتى شي حاجه. هادو جوج ديال الذهب وهادي عقيقة البنات. ها هي 25 غرام ونص sautoir، غير 500 درهم للغرام، اللي الثمن ديالها 12750 درهم اللي هي 1275 اورو تقريبا، 1,055,000 ريال. ها هي سطواره، اللي بغاتها تسكرينيها ودوز لعندي الواتساب. كي قلت لكم غير 10000 ريال الغرام. قلت لكم كيف البنات، قلت لكم هذا العرض ما غاديش يبقى بزاف، donc حاولوا تبروفيتيو البنات من هذا العرض هذا اللي درت لكم بمناسبة عيد العرش ان شاء الله. Donc غير 10000 ريال الغرام عند مجوهرات فضل القهار الهميزات ابتداء. كاين كذلك البنات هذا اللي درنا فيه واحد البرومو ما شاء الله، ال Van Cleef. شوف على la couleur ديالو كي داير، وفيه هنايا الشكل ديال ال gourmette، ما شاء الله، خاتم غزال. هذا en promo البنات، اللي الثمن ديالو 2500 درهم اللي هي 250 اورو تقريبا، 50000 ريال. 2500 درهم، 250 اورو تقريبا، 50000 ريال. ها هو، اللي بغاتو دير له screen ولا capture d'écran، تواصل معنا على الواتساب. عندي كذلك البنات هذا درنا فيه تا واحد البرومو زوين، غير ب 2300 درهم اللي هي 230 اورو تقريبا، 46000 ريال. 2300 درهم، 230 اورو تقريبا، 46000 ريال. 2300 درهم، 230 اورو تقريبا، 46000 ريال. عندي هاد البنات هاد la gourmette هادي في الهميزه، هادي في الهميزه. انا نقول لكم الميزان، هادي في الهميزه البنات، 6 غرام ونص البنات. هادي ها هي، هادي في الهميزه، ها هي، اللي عجباتها 6 غرام ونص. هادي الثمن ديالها 3250 درهم اللي هي 325 اورو تقريبا، 65000 ريال، 65000 ريال. ها هي، اللي عجباتها مرحبا. 3250 درهم، 325 اورو تقريبا، 65000 ريال. كاين البنات هذا الخاتم هذا اللي درنا تا هو en promo، هذا ب 1500 درهم، 150 اورو تقريبا، 30000 ريال. 1500 درهم، 150 اورو تقريبا، 30000 ريال. ها هو 1500 درهم، 150 اورو تقريبا، 30000 ريال. عندي كذلك هذا البنات في الهميزه، 3300 درهم اللي هي 330 اورو تقريبا، 66000 ريال، 5.8 ديال الفنته. هانتوما 5.8، 3300 درهم، 330 اورو تقريبا، 66000 ريال. البنات اللي وصلت حتى لهنا ما تنساش واحد j'aime، واحد ال partage للفيديو ديالنا، واحد ال commentaire زويون، وتابوناو عندي البنات اللي كتفرج في الفيسبوك واللي كتفرج في الانستغرام واللي كتفرج في اليوتيوب. البنات حاولوا تابوناو باش كتشجعونا باش ديما يكونوا الهميزات ويكون الجديد. Donc مرحبا بكم كاملين البنات. كاين كذلك غادي نحط لكم البنات la page ديالي ديال انستغرام، هي غتلقاوها عندكم هنايا، غتلقاوها هنايا la page د انستغرام في هذه الجهه، دخلوا تابوناو. كذلك غتلقاو هنايا la page ديال الفيسبوك، غادي نافيشيها لكم هنايا، تافيشا البنات ديال الفيسبوك، دخلوا تابوناو. كذلك ديال la chaîne يوتيوب البنات، ما بقى لنا والو، ان شاء الله نكملوا 3 K يعني 3000. حاولوا البنات توصلوها لي. في هاد اليومين ان شاء الله. يلا مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف على الدعم، وعقبال ان شاء الله لشي حاجة اكثر ان شاء الله. donc شكرا لكم بزاف البنات. انا ن afficher لكم ان شاء الله كلشي la page ديالنا، دخلوا باش تعرفوها وتابوناو وخليو لنا شي commentaire. البنات هذه ب 1000، هذا الخاتم هذا ب 1300 درهم، 130 اورو تقريبا 26000 ريال. 1300 درهم، 130 اورو تقريبا 26000 ريال، 130 اورو تقريبا. البنات واحد sautoir هذه 70 سنتيم اللي فيها هاد ال sautoir حتى هي درنا لكم في الهميزه. هذه 70 سنتيم، 70 سنتيم غير ديال السلسله، السلسلة فيها 70 سنتيم، ومن لهنايا ال pendentif هذا كامل فيه 6 سنتيم، 70 سنتيم و le pendentif فيه 6 سنتيم. شوفوا كي دايرة ما شاء الله، sautoir زوينة البنات. ها هي كذلك le pendentif ديالها هذا راه ما كيخرجش البنات، هذه sautoir هذيك le pendentif ما كيخرج. بالنسبة للثمن ديالها غير 9000 درهم اللي هي 900 اورو تقريبا 180 الف ريال. 9000 درهم، 900 اورو تقريبا 180 الف ريال. اللي بغاتها دوز لعندي الواتساب. غنحاول باش ما نطولش عليكم بزاف البنات الفيديو. كاين البنات هذا في الهميزه حتى هو البنات، 20 غرام ما شاء الله، 5.5 سنتيم، غير 1,014,000 ريال. كي قلت لكم البنات هاد الهميزات غادي يبقاو اي واحد المدة قليله غادي تحيدوا هاد الهميزات، donc حاولوا البنات profiter من هاد الهميزات اللي داير لكم. donc 70 هذا 5.5 سنتيم، 20 غرام ديال raffinité البنات، 1,008,000 ريال، 1,008,000 ريال، 1040 اورو تقريبا. هو اللي بغاتو دير له screen ودوز لعندي الواتساب. bracelet غزال وصحيح البنات وعريض، شي حاجة top. عندي البنات هاد السنيسله هادي، كاينه هاد السنيسله هادي، هاي بغينا نحتفلوا معكم البنات بعيد العرش، درنا لكم هاد الهميزات ابتداء من 500 درهم. البنات هاد السنيسله هادي ب 5100 درهم، 510 الاورو تقريبا، 5100 درهم، 510 الاورو تقريبا. هي اللي بغاتها تسكرينيها ديال ال gourmette ودوز لعندي الواتساب. عندي البنات هادو في الهميزه، هادو في الهميزه، هادو حلقات ديال النص ديال اللويزه ديال الفروجه البنات، 18 carats ب 1700 درهم، غير 34 الف ريال. اي هميزه ب 1700 درهم، حلقات ديال النصوص هما 170 اورو تقريبا 34 الف ريال. هاد السنيسله هادي ديال 50 سنتيم، 5 الغرام، 2900 درهم، 2900 درهم، 200 2600 درهم، سمحوا لي، 260 اورو تقريبا 52 الف ريال. 5 غرام، 50 سنتيم، 2600 درهم، 260 اورو تقريبا 52 الف ريال. كاين هذا الخاتم هذا درناه en promo البنات، الكلاش وفيه ال Van Cleef ما شاء الله في ال vert، شي حاجة top البنات. هذاك ال vert المغلوق البنات ال royal ما شاء الله في هذيك ديال ال Van Cleef ب 2800 درهم اللي هي 280 اورو تقريبا 56 الف ريال. 2800 درهم، 280 اورو تقريبا 56 الف ريال. كيجي في اللبسه ما شاء الله. 2800 درهم، 280 اورو تقريبا 56 الف ريال. بالنسبة للقياس ديالو، حيت هادو ما كيتقادوش فيهم القياس ديالهم، هذا فيه 1.9، 1.9 القياس ديالو 1.9، donc 2800 درهم en promo. هذا كذلك البنات 2100 درهم، 2100 درهم، 210 الاورو تقريبا 42 الف ريال. ما شاء الله، 2100 درهم، 210 الاورو تقريبا 42 الف ريال. ها هو كاين كذلك البنات هذا الخاتم هذا، هذا الثمن ديالو 2250 درهم، 205، هذا en promo 225 اورو تقريبا 45 الف ريال، 45 الف ريال، 2250 درهم. وكاين هذا الصغير ديالو كيدير البنات ب 1400 درهم، 140 اورو تقريبا 28 الف ريال، 140 اورو تقريبا 28 الف ريال. وكاين هذا على هذا الشكل بحال هكا كيدير 2200 اللي هي 220 اورو تقريبا 44 الف ريال. هانتوما 44، هذا 28، هذا 45، هذا تقريبا بحالو اي بيناتهم ما مقادينش في الميزان. وكاين هذا البنات ب 1700 درهم، 170 اورو تقريبا 34 الف ريال، 1700 درهم، 170 اورو تقريبا 34 الف ريال. وعندي كذلك هذا ب 3450 درهم اللي هي 345 اورو تقريبا 69 الف ريال، 69 الف ريال. هانتوما خويتمات غزالين هما، اللي بغات شي واحد. سكرينيه ودوز لعندي الواتساب. وعندي هذا البنات، وكاين هذا الخاتم هذا، ما شاء الله، خاتم غزال، شي حاجة top top البنات ديال Van Cleef، شي حاجة ديال Van Cleef البنات. نشوف لكم هذا الثمن ديالو. هانتوما هذا الثمن ديالو البنات 2550 درهم اللي هي 255 اورو تقريبا، 51000 ريال. هذا en promo، فيه هذا ال Van Cleef ال rose bébé، وهنايا الشكل ديال ال gourmette، ها هو ب51000 ريال، 51000 ريال. عندي واحد الهميزه في ال bracelet ديال ال Van Cleef، mais القياس ديالو 6.7، 520 درهم للغرام، 6.7 ب 6700 درهم اللي هي 670 اورو تقريبا، 134000 ريال. 6700 درهم، 670 اورو تقريبا، 134000 ريال. القياس ديالو 6.7. عندي هاد la gourmette هادي en promo البنات، 7500 درهم اللي هي 750 اورو تقريبا، 150000 ريال. 7500 درهم، 750 اورو تقريبا، 150000 ريال. عندي هاد le bracelet البنات en promo 5.7، 5600 درهم اللي هي 560 اورو تقريبا، 112000 ريال. 5600 درهم، 560 اورو تقريبا، 112000 ريال. وكاين هاد الخاتم هذا ب 1300 درهم، 130 اورو تقريبا، 26000 ريال. 130 اورو تقريبا، 26000 ريال. كاين هاد le bracelet 6.3 سنتيم، هذا البنات 520 درهم للغرام، 4900 درهم اللي هي 490 اورو تقريبا، 98000 ريال. القياس ديالو 6.3، 4900 درهم، 490 اورو تقريبا bracelet. وكاين هذا البنات، هذا غير 500 درهم للغرام ديال الاناناس، 6.3 ب 4000 درهم، 400 اورو تقريبا، 80000 ريال. 4000 درهم، 400 اورو تقريبا، 80000 ريال. عندي هذا الخاتم هذا ب 2500 درهم اللي هي 250 اورو تقريبا، 50000 ريال. 2000، هذا en promo، 2500 درهم، 250 اورو تقريبا، 50000 ريال. كاين ال vis في الهميزه البنات ب 2000 درهم، 1.9، القياس ديالو 1.9. كاين هذا الخاتم هذا، ما شاء الله، هذا en promo 3200 اللي هي 320 اورو تقريبا، 64000 ريال. 3200، 320 اورو تقريبا، 64000 ريال. عندي كذلك هذا الخاتم، ما شاء الله، شوف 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 على خاتم كي داير. هذا en promo البنات ب 3650 درهم اللي هي 365 اورو تقريبا، 73000 ريال. 365 اورو تقريبا، 3650 درهم. البنات اللي وصلت لهنا، واحد j'aime، واحد ال partage، واحد ال commentaire. حاولوا تدخلوا عندي البنات الانستغرام، هو تلقاوه هنايا اللي هو bijouterie.فهد القهار. ودخلوا عندي، اللي كتفرج في الفيسبوك دخل عندي la chaîne YouTube، تلقاوه هنايا البنات، دخلوا تابوناو. كذلك الفيسبوك غتلقاوه حتى هو هنايا البنات، فيسبوك اللي هو bijouterie مهدي فهد القهار، ويتافيشا لكم هنايا ان شاء الله باش تدخلوا وتابوناو وتخليو لنا شي commentaire. ها هما سكرينيو هادي باش تدخلوا البنات. donc هذا ب 3650 درهم. عندي هذا الخاتم ب 1650 درهم، 165 اورو تقريبا، 33000 ريال. عندي هذا الخاتم هذا ب 1900 درهم، 190 اورو تقريبا، 38000 ريال. هادو كاملين en promo. كاين هذا le bracelet في الهميزه 5.2 ديال شانيل، القياس ديالو 5.2 ب 3000 درهم اللي هي 300 اورو تقريبا، 60000 ريال. كاين هذا الخاتم ديال البنانه en promo البنات ب 1500 درهم اللي هي 150 اورو تقريبا، 30000 ريال. 1500 درهم، 150 اورو تقريبا، 30000 ريال. وكاين هاد le bracelet ديال 6 سنتيم هذا البنات في الهميزه ب 520 درهم اللي الثمن ديالو 4600 درهم اللي هي 460 اورو تقريبا، 92000 ريال. 6 سنتيم، 92000 ريال. وكاين هذا في الهميزه البنات 5.9، 4100 درهم، 410 الاورو تقريبا، 82000 ريال. عندي هذا كذلك البنات في الهميزه البنات، هذا ب 8000 درهم، 6 سنتيم اللي هي 800 اورو تقريبا، 160000 ريال. 8000 درهم، 800 اورو تقريبا، 160000 ريال، 6 سنتيم. وكاينه البنات هذا الخاتم هذا ب 1800 درهم en promo ديال التاج، 180 اورو تقريبا، 36000 ريال. 1800 درهم، 180 اورو تقريبا، 36000. سمحوا لي كنزرب البنات باش ما يكونش فيديو طويل. كاينه هاد السلسلة هذه ب 2800 درهم، 280 اورو تقريبا، 56000 ريال. 2800 درهم، 280 اورو تقريبا، 56000 ريال. عندي هاد الخاتم البنات، هذا في الهميزه هو كذلك ب 2050 درهم، 41000 ريال. 2050 درهم، 41000 ريال. عندي هاد الحلقات هادو تا هما في الهميزه البنات، 9 الغرام ونص، 500 درهم الغرام، 4750 درهم اللي هي 475 اورو تقريبا، 95000 ريال. 9.5 الغرام اللي فيهم 500 درهم، 10000 ريال، 4750 درهم. كي قلت لكم هاد الهميزات البنات، بغينا نحتفلوا معكم بعيد العرش البنات، درنا لكم هذه حتى هي كذلك البنات ب 11700 درهم اللي هي 1170 اورو تقريبا، 1,034,000 ريال. كيفاش تقيقله زويونه وصحيحه. 11700 درهم، 1170 اورو تقريبا، 1,034,000 ريال. وكاين هذا الخاتم هذا ب 3700 درهم اللي هي 370 اورو تقريبا، 74000 ريال. 3700 درهم، 370 اورو تقريبا، 74000 ريال. البنات اللي وصلت لهنا، واحد ال j'aime، واحد ال commentaire، واحد ال partage. حاولوا تدخلوا البنات تابوناو عندي في الفيسبوك، في la chaîne YouTube، في انستغرام. غادي نافيشي لكم هنايا la photo ديال الانستغرام وديال la chaîne YouTube وديال الفيسبوك باش تدخلوا لها البنات. شكرا لكم بزاف. غتلقاو ان شاء الله كلشي عندكم هنايا enregistré ولا سكرينيو هذه باش تدخلوا عندي البنات. شكرا لكم بزاف، وان شاء الله ميعادنا فيديو الجاي. حاولوا تبروفيتيو كي قلت لكم من هاد الهميزات هادو ديال عيد العرش. السلام عليكم وتهلاو في راسكم.